السلام عليكم خوتي. اليوم عندنا الدالة اوبتيبلكس 70-40 نبدلوا له اليوم ان شاء الله ثيرمال بيست. الحاجه الاولى باش نفتحوه، افتح البرغي هدايا، شدو من هنايا وطبع الزغد هادي هكذا يتفتح. عبز هاد الزوج، تتنحى الفونتيلو ونشوفو الثيرمال بيست الا هو مليح ولا مازالو طري معناتها هو مليح، ولا يابس معناتها لازم يتغير. راهو يابس حجة راه مكاي. بعد ما نضفناهم جيدا نجيبو الثيرمال بيست، حط بمقدار حبة بازيلا. يعطيكم الصحة.